فاروق بيثبتها وحيطة معمولة. جاسم يعقوب وحسين محمد وفاروق ابراهيم، وجاسم شاط في الجول وجاب جول، شاط في الجول وجاب جول. جاسم يعقوب حطها، يا زينك يا ربي، شلون، شوف شلون، قوسية برازيلية عرضية، جول فوق راس اللاعبين، الحيطة اللي معمولة توصل الدش على رعد حمودي، جول. شوفوها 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 شوفوها، جول جول.